ما هي آخر نتائج المؤشرات الأولية لهذه الانتخابات ونتيجتها؟ نعم، صباح الخير لجميع مشاهدي قناة النيل، تحية سلام من بغداد. حسب ما أعلنت المفوضية يوم أمس في وقت متأخر من مساء يوم أمس أن نسبة المشاركة كانت أكثر من 50%، أكثر من 50% في عموم محافظات العراق. نتيجة أولية، بعض المحافظات بغداد والمحافظات تجاوزت نسبة المشاركة، وحسب نتائج الفرز الأولي إلى 60 إلى 55% من يعني نسبة التصويت تقاس بهذه الفترة كأنها نسبة تصويت جيدة. المشاركة كانت جيدة، لكن الأحوال الأمنية التي يعني بعد التي كانت في مساء يوم أمس كانت جيدة أيضا بعدما كانت متوترة صباحا. نعم، لكن أحمد كان هناك بعض الاعتراضات من بعض القوائم على رأسها القائمة العراقية. ما هو موقف المفوضية العليا للانتخابات من هذه الاعتراضات المختلفة؟ نعم، هذه الاعتراضات مبكرة جدا من أي قائمة، يعني لم تعلن نتائج رسمية، هذه نتائج تخمينية. المفوضية أكدت خلال مؤتمرها أن أي نتائج تخرج من غير المفوضية أو ليست المفوضية مسؤولة عنها هي نتائج لا تعتمد على حقائق، فاعتراضات القوائم يعني تكاد تكون سابقة لأوانها. هذه الاعتراضات قد تشكل يعني مشاكل قبل الإعلان عن نسبة الانتخابات، ويعني توتر لدى الشارع العراقي. المفوضية أكدت وعادت تأكيدها أكثر من مرة أن نسبة التصويت والنتائج هي المسؤولة عنها وحدها وليس أي شخص آخر أو جهة أخرى. نعم أحمد، ذكرت أن هناك بعض التوترات داخل الشارع العراقي، لكن هل تؤثر هذه التطورات في احتمالات وقوع أعمال عنف مثل الذي حدثت بالأمس، أو أن تؤثر هذه الأعمال والحالة الأمنية في الشارع العراقي بشكل عام على النتائج؟ لا أعتقد هذا، لأن قوات الأمن كانت يعني ما زالت مشددة من إجراءاتها. هناك تجديد بالنتائج، وبعد ذلك يعني حتى اللجنة العليا المشرفة على أمن الانتخابات أشارت إلى أن يعني التحضيرات الأمنية أو الإجراءات الأمنية ستستمر حتى تشكيل الحكومة، وبذلك ستكون قد أمنت جميع الأجواء منذ قبل الانتخابات بأيام وحتى تشكيل الحكومة. أحمد فاضل مراسلنا من بغداد، شكرا لك.